ترى عمرك فكرت قبل كده في سر الوجود أو سبب وجودك، في طبيعة الموجودات؟ أو يمكن تكون فكرت في معنى الأخلاق، ليه في جمال، ليه في قبح، خير، شر، وعدل؟ يا ترى في معنى للقيم من غير البشر؟ وأكيد سألت نفسك قبل كده إيه معنى الحياة؟ كل أسبوع هنناقش فكرة أو سؤال من الأسئلة اللي حيرت الفلاسفة على مر العصور، من أفلاطون لابن رشد لديكارت. هنتكلم عن المعرفة، الوعي، الأنا، الأخلاق، المعتقد والإيمان، العدالة، المنطق، الشك، العلم، والجمال. هنسافر عبر الزمان والمكان، من فلاسفة الإغريق لآباء المتكلمين العرب لرواد الفلسفة الغربية الحديثة، في حلقات أسبوعية قصيرة بلهجة مصرية بسيطة. معكم أحمد الملط للفلسفة والمتفلسفين. أهلا بيكم في كلام فلسفة. أنا اسمي إيه؟ متعالج أنا في 57. نفسي أنا وكل اللي زيي يخف. أنا ابني 60 سنة وانتوا السبب في ده، بس انتوا خليكوا معايا. أنا مش خايف، أنا لسه عندي أمل. يا رب أخف، ادعولي وقولوا يا رب. مؤسسة 57-357 لعلاج سرطان الأطفال بالمجان قامت بيكم، وبإذن الله هتستمر بيكم. الحلقة السابعة، نظرية المعرفة الثلاثية. تخيل إنك هربان بتجري في غيطان الذرة بعد ما قتلت علوان الجعفان اللي قتل أبوك من سنين. أخدت بطارك وطار أمك، ودلوقتي هتقدر تمشي في وسط الناس وانت رافع راسك. محدش هيقدر يقولك يا ولد بعد كده، خلاص بقيت راجل. أمك خلاص هتقلع السواد ويرد نور وشها اللي انطفى من بعد موت أبوك. هتجري على الترعة الغربية، هتعدي المشاية للبر الغربي. نفسك انقطع بقالك كتير بتجري، نفسك في جرعة مية تسقي ريقك. هانت لما تخلص من البندقية الأول هتشرب وترتاح. هتوصل للساقية المهجورة، هتقلع جلابيتك اللي الدم مغرقها، علوان روحه ما طلعتش بالساهل. هتنزل في بطن الساقية، قلبك ميت مش همك الحية ولا العقارب. هتحفر في الأرض اللي تحت المية الراكدة، الريحة عطنة، مفيش بني آدم نزل هنا من زمان. بتفكر يا ترى حمدان وسمعان ولاد علوان هيعملوا ايه لما يعرفوا انك قتلت أبوهم. بس انت ما قتلتوش، انت أخدت طارك ومسحت عرقه. سمعان ما يتخافش منه، ده لسه عيل ابن امبارح. حمدان هو اللي لازم تعمل حسابه وتفتح عينيك عليه كويس. هترمي جلابيتك والبندقية في الحفرة وتردم عليهم للأبد. خلاص هانت، جايلك يا أمي، افرحي وارفعي راسك. بتجري تاني وسط غيطان الذرة العتمة، سامع صوت النواح والعويل من بعيد، دول لازم نسوان علوان. هتدخل البلد من ضرب ولاد الأسمر، الليل عاتم والصمت لسان الحال. بتجري من حارة للتانية ومن مصطبة لسطح بيت، الضلمة مش هتوقفك لأنك واعي البلد من صغرك. ادي داركم بانت من بعيد، هتدخل حارتكم قلبك مرتاح، حاسس ان هم تقيل ونزاح من على كتفك. قلوب النور ضعيف على باب الدار. هتقف فجأة لما تشوف ظل راجل واقف ورا السور. قلبك وقف من المفاجأة، ده أكيد حمدان جاي ياخد بطار أبوه قبل ما الدم يبرد. مش قادر يستنى لما الليلة تعدي، مش عاوز يعيش في العار سنين زي ما عشت. وأم الحزينة المكسورة مش هتلحق تفرح وتقلع الأسود. بس خلاص المكتوب كان وما عادش فيه أوان للرجوع. هتصرخ اخرج يا حمدان، أنا شايفك يا حمدان، قتلت أبوك علوان، تعال خد بطارك يا ولد الجعافنة. يما اخرجي يما، ابنك عريس في فرحه يما، اقلعي سوادك، ارفعي راسك وسط الخلق يما. يا خلق، أنا أخدت طار أبوي، يا ناس أنا قتلت علوان الجعفان، وابنه حمدان جاي عاوز يقتلني. اظهر يا حمدان، أنا قتيلك النهاردة يا ولد علوان. أمك هتفتح باب الدار،
شايف بريق الدموع في عينيها، شايف ضلال الناس واقفة في الضلمة ورا الابواب. امك فاتحة دراعها ليك فرحانة بولدها اللي رفع راسها، هتجري ناحيتها من الخوف عليها، هتفتش ورا السور. فين حمدان يما؟ هتقولك تعالى يا ولدي ما تخافش، حمدان مش هنا. هتقرب في حذر، هتتأكد ان حمدان مش متربص بيك قبل ما تبكي وتترمي في احضان امك. هتحس بالراحة والسكينة اللحظة قبل ما تشوف حمدان فوق سطح الدار بيبص في عينيك ببرود وتسمع صوت الخرطوش. هتحس ساعتها بالدم الدافي سايل على صدرك، وامك بتصرخ في جنون: سمعان قتل ولدي يا خلق، سمعان قتل ولدي الوحيد يا عالم. بالبديهة احنا عارفين ان ما كانش عندك معرفة مؤكدة بان حمدان في الحارة، بالرغم من انه فعلا كان مستخبي فوق سطح الدار في الحارة الضلمة. انت اعتقدت ان حمدان كان في الحارة وكان عندك كفاية من الاسباب والمبررات لتكوين الاعتقاد ده، لكن المشكلة ان الفكرة دي بتتعارض مع واحد من اكتر التعاريف قدسية في تاريخ الفلسفة. في حواره ثيائيتيس، أفلاطون كتب واحد من أروع أعماله في محاولة لتعريف معنى المعرفة. أفلاطون استخدم في حواره الثلاثي سقراط وتيودوروس وثيائيتيس لمحاولة الإجابة على سؤال ماهية المعرفة. خلاصة النتيجة اللي وصل لها أفلاطون في حواره إن المعرفة هي اعتقاد صحيح مبرر أو مدعوم بحجة، justified true belief، أو JTB كاختصار متعارف عليه في الإبستمولوجي أو النظرية الثلاثية للمعرفة، tripartite theory of knowledge، واللي ممكن نعبر عنها بشكل أكثر دقة كالتالي: لو فرضنا إن شخص س عنده فرضية ص، نقدر نقول إن ص معرفة صحيحة في حالة توفر الشروط الثلاثة دول. ص فرضية صحيحة، س بيعتقد في ص، س عنده من الحجة والمبرر اللي يدعم اعتقاده في ص. طبقا لنظرية المعرفة الثلاث شروط دول ضروريين وكافيين كشروط محددة للي نقدر نطلق عليه صفة المعرفة. بالنسبة للشرط الأول والتاني نقدر نقبلهم من غير جدال كتير، لأنك مش معقول هتعرف إن شيء خطأ وما زلت تعتقد فيه. الفلاسفة حاولوا يحددوا إيه المقصود بالشرط الثالث اللي هو الاعتقاد الصحيح أو justified belief اللي لازم يكون مدعوم بحجة. يعني لو فرضنا إنك في سباق وراهنت على حصان إنه هيكسب لأنك بتعتقد في كده، لو فعلا كسب الحصان ما نقدرش نقول إنك كان عندك معرفة حقيقية، أنت كنت محظوظ في تخمينك أو اعتقادك لكن ما كانش عندك معرفة مبررة فعلا. الفلاسفة ركزوا لفترة طويلة على فكرة تحديد الشرط الثالث، وإيه هي طبيعة الحجة أو المبرر اللي ممكن نستخدمه لتأكيد أي اعتقاد كنوع من المعرفة. لكن الإطار العام لنظرية المعرفة كان مقبول كوسيلة لتعريف المعرفة لمدة 2500 سنة. لكن في الوقت الحالي معظم الفلاسفة بيعتقدوا في عدم صحة التعريف ده. يا ترى إيه السبب؟ السبب حقيقي بيرجع للفيلسوف الأمريكي إدموند جيدير اللي نشر سنة 1963 ورقة بحثية بعنوان هل الاعتقاد الصحيح المبرر معرفة؟ Is justified true belief knowledge؟ جيدير اعتقد إنه من الضروري لأي اعتقاد إنه يكون صحيح ومبرر علشان يصبح مؤهل لإنه يكون معرفة، لكن الشروط دي بس مش كفاية. تعال نبص على مثال شبيه جدا بالمثال اللي طرحه جيدير في بحثه. تخيل إن أحمد ومحمود رايحين يقدموا على وظيفة في شركة ما. خلينا نفترض إن محمود في حوار سريع مع أحمد قبل المقابلة اكتشف إن أحمد قريب لموظف مهم في الشركة وإن أحمد عنده 10 سنين خبرة. محمود افترض إن أحمد هو اللي هيحصل على الوظيفة، وبالتالي بناء على الفرضية دي كون اعتقاد إن أي حد عنده 10 سنين خبرة أكيد هيحصل على الوظيفة دي، وده بالذات لأن خبرته 8 سنين. ضيف على كده إن إعلان الشركة بيطلب خبرة 10 سنين. يبقى دلوقتي محمود عنده اعتقاد صحيح مبرر. خلينا نقول دلوقتي إن أحمد ما توظفش. هل نقدر نقول ساعتها إن اعتقاد محمود كان خاطئ؟ طيب علشان نخلي المثال أكثر إثارة هنقول إن محمود هو اللي توظف، ولما سأل ال HR ليه عينوه بالرغم إنه عنده خبرة 8 سنين بس، قالوا له إنهم لما عدوا سنين الخبرة في CV بتاعته لقوها 10 سنين. واضح إن محمود ما عدش سنين الخبرة اللي عنده كويس. تعالوا دلوقتي نطبق شروط نظرية المعرفة على المثال ده. هل محمود كان عنده اعتقاد إن الشخص اللي عنده 10 سنين خبرة هيتوظف؟ مظبوط.
وهل اعتقاد محمود كان صحيح؟ برضه مظبوط، لأن الشخص اللي اتوظف اللي هو محمود طلع عنده 10 سنين خبرة. وأخيرا هل الاعتقاد ده كان مبرر؟ برضه مظبوط، لأن محمود كان متوقع إن أحمد اللي هيتوظف وأحمد عنده 10 سنين خبرة، يبقى اللي هيتوظف لابد إنه يكون عنده 10 سنين خبرة. دلوقتي هل نقدر نقول إن محمود كان عنده معرفة حقيقية إن الشخص اللي عنده 10 سنين خبرة هو اللي هيتوظف؟ قبل ما تفكر كتير في السؤال ده خليك فاكر إن المعرفة ليها قيمة كبيرة جدا. هل أنت عاوز يبقى عندك اعتقاد مبرر انطبق على الواقع صدفة، أو بمعنى تاني طلع صح بالصدفة، ولا عاوز اعتقاد فعلا مبرر وصحيح منطبق على الواقع مش بالصدفة؟ في حالة محمود نقدر نقول وإحنا واثقين إنه كان محظوظ في اعتقاده، لأن الاعتقاد ده ما كانش صحيح. محمود ما كانش غشاش أو غلطان في تكوين المعتقد ده، حظه إن الاعتقاد ده بالصدفة انطبق على الواقع بشكل معين خلى الاعتقاد يبدو وكأنه معرفة حقيقية. الفيلسوف الأمريكي كيس ليرر طرح في سنة 1969 في كتابه لما لا للشكوكية Why Not Skepticism مثال تاني لإشكالية جيتير. لو فرضنا شركة فيها 2 موظفين، علي وإبراهيم. علي شخص بيتباهى دايما وبيستعرض وممكن يكذب علشان يتجمل، أما إبراهيم شخص متواضع. في يوم المدير هيشوف عربية جديدة آخر موديل راكنة في جراج الشركة. المدير لما يطلع المكتب هيشوف علي معاه مفاتيح جديدة على مكتبه ولابس بدلة جديدة أنيقة. علي هيكذب ويتباهى بالعربية الجديدة. المدير هيفترض إن علي هو صاحب العربية الجديدة. بعد كده المدير هيكون اعتقاد إن موظف عنده في الشركة هو اللي بيملك العربية الجديدة. خلينا نقول إن مالك العربية الحقيقي هو إبراهيم مش علي. لو طبقنا شروط نظرية المعرفة على اعتقاد المدير هتنطبق الشروط. هل نقدر نقول إن المدير كان فعلا عنده معرفة؟ بالطبع لا، لأن لو مثلا قلنا إن إبراهيم ما كانش موظف في الشركة دي بس شغال في نفس المبنى اللي فيه شركة مثلا، كانت هتبقى المعرفة خاطئة بدل ما تكون صحيحة بالصدفة زي في الحالة الأولى. لما ندرس أمثلة إشكالية جيتير، أول مشكلة بتقابلنا في نظرية المعرفة هي الفرضيات الخاطئة false premises. في المثال الأول محمود افترض إن أحمد هو اللي هيتوظف، ومن هنا اعتقد إن أي شخص عنده 10 سنين خبرة هو اللي هيتوظف. في المثال الثاني المدير افترض إن علي هو اللي بيملك العربية، وبالتالي يبقى لازم حد من الموظفين بتوعه هو اللي بيملك العربية الجديدة. الفرضيات الخاطئة قادت لمعرفة خاطئة أو معرفة صحيحة بالصدفة في بعض الحالات. من أوائل الحلول المطروحة لإشكالية جيتير كانت إضافة شرط رابع، وهو إن المعرفة هي اعتقاد صحيح مبرر وغير مسبب عن طريق فرضية خاطئة. يعني مثلا سبب المعرفة الخاطئة في حالة المدير إنه افترض إن علي هو مالك العربية الجديدة. دي فرضية خاطئة سببت المعرفة الخاطئة، لكن في الواقع المحاولة دي ما نجحتش، لأن كارل جينيت وألفين جولدمان ضربوا أمثلة على إشكالية جيتير ما فيهاش استنتاج بالمنطق بناء على فرضيات خاطئة، وما زلنا بنوصل فيها لنفس المعرفة الخاطئة أو الصحيحة بالصدفة. مثلا افرض إن في شخص واقف قدام غيط كبير، شاف كلب في وسط الغيط على ظهره فروة خروف، فكون اعتقاد إن الغيط ده فيه خروف. خلينا بقى نفرض إنه ورا شجرة في الغيط كان فعلا فيه خروف. هل نقدر نقول إن الشخص كان عارف إن في خروف في الغيط؟ بالطبع لا، لأن المعرفة دي طلعت صحيحة تاني بناء على صدفة. في المثال ده سبب الاعتقاد كان مبني على حواسك مش على فرضية خاطئة زي الأمثلة اللي فاتت. فكر كده، قد إيه من المعرفة والمعتقدات اللي في حياتك بتبنيها على حواسك؟ ارجع لحلقة حجاب الإدراك، اتكلمنا فيها عن الحواس والمعرفة المكتسبة عن طريقها. الشرط السببي The Causal Condition. ألفين جولدمان طور النظرية دي سنة 1967 لحل إشكالية جيتير، واللي فيها قال إن المعرفة هي اعتقاد حقيقي مبرر ومسبب، بمعنى إن الاعتقاد ده لازم يكون السبب الحقيقي ورا النتيجة المستنتجة منه، مش مجرد صدفة. بمعنى تاني الشخص يقدر يعيد بناء استنتاجه إن دي معرفة على مجموعة من الأسباب الصحيحة اللي سببت بعضها البعض، أو زي ما الفلاسفة بيقولوا سلسلة السببية The Causal Chain. لو طبقنا فكرة جولدمان على المدير اللي خدعه علي وافتكر إن العربية ملكه، هنقدر نقول إن دي مش معرفة حقيقية لأن السبب غير حقيقي وغير صحيح. لكن لو طبقنا النظرية ديت على مثال الخروف اللي في الغيط، هنلاقي إن المثال صحيح وإنه في سبب مباشر نقدر نبني عليه الحجة دي. جولدمان كان مدرك للقصور ده في النظرية، فهيضيف عليها لاحقا إن السبب لازم يكون سبب مناسب، بمعنى إنه يكون سبب مش مبني على خداع الحواس مثلا. وفي الحالة دي هنقدر نقول إن مثال الخروف في الغيط مش معرفة حقيقية.
جولدمان شكله قدر يوصل لحاجة هنا. ما تستعجلش. طب ايه رأيك في الحقائق المستقبلية؟ زي مثلا معرفة ان الشمس هتشرق بكرة او انك هتموت في يوم من الايام. دي كلها معرفة مش مبنية على سبب محدد مناسب زي ما جولدمان قال، دي معرفة مبنية على الماضي. مفيش حاجة تمنع ان الشمس ما تشرقش بكرة. السبب الوحيد اللي مخليك بتعتقد في المعرفة دي ان طول حياتك بتشوف الشمس بتطلع كل يوم. جولدمان عشان يقدر يحل المشكلة دي هيعيد صياغة نظرية المعرفة، بالتحديد هيعيد صياغة معنى الاعتقاد المبرر. هيقول ان الاعتقاد المبرر هو بس الاعتقاد الناتج عن عملية نفسية بتقودنا لتكوين او صياغة اعتقاد صحيح. طيب بالتعريف الجديد ده ازاي هنقدر نبني معرفة حالية معتمدة على الماضي؟ زي ما غالبا استنتجت، هنستخدم عملية استقرائية او استنتاجية inductive زي ما اتكلمنا في حلقات سابقة علشان نستنتج معرفة حالية بناء على معلومات محققة من الماضي. جولدمان هيقول انه طالما ان العمليات اللي بنستخدمها لبناء الاستنتاجات دي عمليات موثوق فيها، اذا نقدر نوصل لمعرفة صحيحة بناء على معلومات الماضي. شكلك مبسوط من النتيجة اللي وصل لها جولدمان. تاني ما تستعجلش. كتير من الفلاسفة نقدوا تعريف جولدمان للمبرر المعتمد على عملية استنتاجية مستقرة. يمكن أشهرهم لورنس بونجر اللي فرض في كتابه هيكل المعرفة التجريبية The Structure of Empirical Knowledge سنة 1985 إن ده تعريف غير دقيق للمبرر وبالتالي تعريف غير دقيق للمعرفة. المشكلة في نظرية جولدمان إنه افترض إن لو العملية موثوق بيها دايما هتنتج اعتقاد مبرر، لكن الواقع إن العمليات الموثوق بيها مش دايما بتنتج اعتقاد مبرر. مثلا في مثال الخروف في الغيط، العملية المستخدمة للوصول للاعتقاد ده هي الحواس والرؤية اللي مش دايما بتنتج اعتقاد مبرر. يعني مثلا لو أخدنا مثال واحد عنده عمى ألوان شايف اللون الأخضر برتقاني، هل نقدر نقول إن ده اعتقاد مبرر صحيح؟ أكيد لأ. ده غير إنه من الصعب جدا تحديد العمليات اللي بتدخل في تكوين المعتقد. أحيانا بتكون حواس، استنتاج أو إحصاء أو حتى خليط من عمليات كتير. واضح إن جولدمان مازال عنده مشكلة في نظريته. الفيلسوف فريد دريتسكي سنة 1971 طرح نظرية الأسباب القاطعة Conclusive Reasons، واللي هيفرض فيها الآتي: الفرضية س مؤهلة لأنها تكون معرفة إذا كانت فرضية صحيحة الشخص صاد صاحب الفرضية بيعتقد فيها، لو س صحيحة إذا صاد هيعتقد فيها، لو س غير صحيحة صاد مش هيعتقد فيها. الشروط الأربعة دي صممها دريتسكي علشان يتلافى مشكلة السببية اللي كانت في نظرية جولدمان، لكن في الحقيقة إن النظرية دي ما حلتش المشكلة، لأن الأشخاص ما زالوا بيكونوا الاعتقادات الخاطئة على أي حال. ده غير إن النظرية رفعت الحد الأدنى للي ممكن نعتبره معرفة، فأصبح من الصعب تكوين أي معرفة بالمرة. نظرية السياق Contextualism دي نظرية جديدة هيطرحها دريتسكي علشان يعالج مشكلة النظرية الأولى بتاعته. هيقول فيها إن الفرضية س مش محتاجة أسباب قاطعة عشان تتحول لمعرفة، لكنها محتاج أسباب جيدة تنفي بيها أي فرضيات تانية مضادة. بس إزاي هنقدر نحدد الفرضيات المضادة دي؟ وعلى أي أساس هنقدر نقول إنها مضادة علشان نلغيها؟ يعني مثلا في مثال المدير، إزاي المدير هيقدر يثبت إن علي مش فعلا صاحب العربية الجديدة؟ وإيه نوع الحجج اللي ممكن يستخدمها علشان ينفي الحجج المضادة؟ هنا دريتسكي هيقول إن ده هيتحدد بناء على السياق كونتكست اللي هتظهر فيه تحديات أو فرضيات مضادة. دريتسكي هيضرب مثال عشان يوضح فكرته، فهيقول إن في حديقة حيوان واقف فيها قدام قفص حمار وحشي، هيشوف الحمار المخطط فهيكون معرفة إن ده حمار وحشي. دلوقتي هيجي طفل ويسأله: إزاي عرفت إن ده حمار وحشي مش مجرد حمار عادي ومخططينه؟ دريتسكي هيقول إنه قبل ما يتسأل السؤال ده لازم يسأل نفسه هل يقدر يفرق بين الحمار الوحشي والحمار العادي المخطط، وساعتها بناء على سياق الكلام يقدر يطرح أسبابه اللي تنفي نظرية الولد وإن ده مش مجرد حمار عادي ملونينه. المشكلة هل فعلا دريتسكي يقدر يحدد ده من مجرد الرؤية من بره القفص؟ غالبا لا. النقد الموجه للنظرية دي بيقول إن من الواضح إن كل ما تكون أدق وتتبع دريتسكي في تكوين معرفتك كل ما هيكون عندك معرفة أقل، لأنك هتبقى متردد في إنك تخلي أي اعتقاد معرفة قبل ما تفكر في كل التحديات اللي ممكن تقابل المعرفة دي. مبدأ المراجعة Defeasibility Requirement. لو فرضنا إن في شخص واقف وبيبص على ورقة لونها أحمر، هيكون اعتقاد إن الورقة دي حمراء، بعدين هيكتشف إن في كشاف بيشع ضوء أحمر على الورقة هيخلي لونها أحمر بغض النظر عن لونها الحقيقي. في الحالة دي الشخص لازم يراجع اعتقاده، لأن المعرفة المكونة عنده ظهرت معلومة جديدة بتنفيها أو تهزمها. وفي الحالة دي لو الشخص أصر على الاعتقاد الأولي تحت المبدأ المعرفي ده بيصبح شخص غير منطقي أو irrational.
تقرير هيرمان الخاطئ هيرمانز فولس ريبورت هي النظرية الأخيرة اللي هقدمها لك النهاردة كمحاولة لحل مشكلة جيتير. الفكرة اللي طرحها جيلبرت هيرمان سنة 1973 واللي بتبدأ بالمثال ده. افرض ان في عميل عنده تقرير سري من مصدر موثوق بيه عن ان مقتل زعيم سياسي كان عملية اغتيال. الحكومة قبلها نشرت مجموعة إشاعات بين الناس عن اغتيال زعيم الأمة. هل نقدر نقول ان العميل كان عنده معرفة صحيحة؟ في الحالة دي زي ما انت ملاحظ، لو كان العميل عرف ان الحكومة نشرت أكاذيب عن اغتيال الزعيم كان هيراجع اعتقاده المكون عن طريق التقرير. هيرمان هيقول ان العميل مش من المعقول انه هيعرف لانه مش على دراية بالحقائق اللي هتهزم او تنفي اعتقاده. العميل هنا كون المعرفة دي بناء على جهل بالحقائق اللي هتنفي اعتقاده اللي بنسميها ديفيتر. من هنا هيبني هيرمان نظريته ان الفرد بيكون المعرفة الصحيحة بس لو مفيش دليل ينفي تبريره في الاعتقاد المكون. مثلا لو طبقناه على مثال الوظيفة هتلاقي ان الدليل اللي بينفي اعتقاد محمود هو ان محمود هو اللي هيتوظف مش احمد. وفي مثال العربية لو المدير عرف بالدليل ان علي بيخدعه وانه مش صاحب العربية الحقيقي كان هيراجع معرفته. وفي مثال الخروف في الغيط لو الشخص كان عارف ان في كلب عليه فرو خروف في الغيط كان هيتراجع عن اعتقاده. دي كلها حلول لمشكلة جيتير طبقا لنظرية هيرمان. تاني ما تستعجلش كتير، المشكلة هنا ان ازاي هنوصل للدلائل النافية دي او الديفيترز اللي موجودة في كل مثال وفي كل مكان في العالم، شيء خارج عن سيطرتنا وخارج عن حدودنا في الإحاطة بيها. وهل معنى كده ان المعرفة الصحيحة مسألة حظ؟ ده سؤال صعب مازال محير الفلاسفة لحد دلوقتي. إشكالية جيتير بتستخدم أمثلة فيها مبرر الاعتقاد غير منطبق على الواقع بشكل صحيح، فتبقى الحقيقة المكتشفة مسألة حظ قد تحتمل الخطأ أو الصواب. جيتير نجح في إقناع غالب جمهور الفلاسفة بنظريته اللي نشرها في ورقة بحثية من 3 ورقات، لكنه ما نشرش أي حاجة بعدها وما جاوبش على المعضلة اللي طرحها، فتح جحر الأفاعي زي ما بيقولوا وساب الفلاسفة محتارين في الإجابة على سؤاله لحد دلوقتي. ودلوقتي هل فعلا كان عندك معرفة حقيقية لحظة قتلك بين إيدين أمك؟ هل نقدر نعتبر اعتقادك معرفة لأنه صادف منطبق على الواقع؟ وهل الفرضية الخاطئة اللي هي إن سمعان ما بيعرفش يستخدم السلاح قادت لأن اعتقادك ما يكونش معرفة صحيحة؟ يا ترى في وسيلة واضحة للوصول لتعريف محدد وواضح للمعرفة؟ وهل المعرفة فعلا مجرد اعتقاد صحيح مبرر ولا في أكتر من كده لتحديد المعرفة؟ فكر كده، عندك معتقدات كتير اكتسبتها خلال حياتك، يا ترى قد ايه منها معرفة صحيحة وقد ايه منها معرفة صحيحة بالصدفة وقد ايه منها مجرد معتقدات مش صحيحة بالمرة؟ ولو عاوز تحول معتقداتك دي لمعرفة تطبق عليها اي طريقة، ولو مفيش تحديد واضح ومحدد للمعرفة ازاي نقدر نعيش حياتنا في عالم الحقيقة الوحيدة الثابتة فيه هي التغير؟ فكر تاني. في الحلقة الجاية هتكون سفاح شرير بتتنقل من ضحية للتانية بعشوائية، مجرد أسماء من دليل التليفونات. قبل ما تموت في حادثة بشعة عقلك هيتنقل لشبكة الكمبيوتر ويبقى كيان عايش على الانترنت بيستخدم إمكانيات الشبكة العنكبوتية ويقتل ضحاياه بدون أي وجود مادي في الواقع. يعني إيه عقل؟ وهل العقل له وجود مادي ولا مجرد فكرة؟ عن العقل الواعي، الفرق بين العقل والجسم، والنظرية المثنوية هنتفلسف المرة الجاية. من دلوقتي للحلقة الجاية عيش الحياة بفلسفة.